Donc maintenant, on va voir le facteur de capacité. Là, le facteur de rétention, K'. Donc, je vais K'. Donc, K', c'est un paramètre expérimental qui est TR' sur T0, le temps de rétention réduit sur le temps de rétention, le temps mort, et qui est TR, le temps de rétention, moins T0 sur T0. نقدروا aussi كذلك donc نديروه en fonction ديال les volumes. Donc هنايا نديرو en fonction du volume de rétention. Donc نقدروا نقولوا مثلا كيساوي donc VR moins V0 sur V0 tout simplement. كيفاش يسوي انك تضرب في لو دي بي هنا وتقسم في لو دي بي و لو دي بي في تي ار هي في ار لو دي بي في تي 0 هي في 0 في تي 0 هي في 0 et ainsi de suite. هاد كابريم كل ما كان هاد كابريم كبير دونك كل ما دونك هاد لو فوليوم دو ريتونسيون كيكون كبير. دونك ما معنى لو فوليوم دو ريتونسيون كبير؟ لو فوليوم دو ريتونسيون كبير بمعنى لو كومبوزي ديالي كيتعطل في لا فاز ستاسيونير. دونك كيتشد دونك في لا فاز ستاسيونير واحد الوقت كبير. دونك سكي دونك الا كان في ار كبير دونك سكي كوندوي دونك اسكو لو طون داناليز كيكون دونك تري برولونجي. داكوغ. دونك هادشي علاش كيقول لك من الافضل هاد كابريم تكون محصوره ما بين 1 و 10. Maintenant, نشوفوا شنو هي لا سيليكتيفيتي الفا. دونك الفا دونك الفا 1 2 لان دائما كنديروا الفا الجوج ديال لي كومبوزي يعني جوج ديال لي بيك لان الفا شنو كتقول لنا كتقول لنا لا بوزيسيون ديال هذوك لي كومبوزي دوز ان كروماتوغرام يعني فين كاينين هاد لي دو كومبوزي في الكروماتوغرام دائما جوج ديال لي بيك ادجاسونت. دونك مثلا الفا 1 2 اللي عندي ان كومبوزي 1 2 كتساوي تي ار بريم دو 2 سور تي بي ام 1. دونك دائما هذاك اللي بلو روتوني يعني اللي عنده تي ار كبيره غيكون الفوق لان الفا باغ ديفينيسيون ما خصهاش تكون اقل من واحد دائما كتكون واحد الفوق. دونك الا لقيتي اقل من واحد دونك خصك تقلب دائما هذاك الفوق على هذاك الفوق كيكون كبير هذاك التحت كيكون لو موان روتوني. دونك تي ار بريم 2 سور تي ار بريم 1 اللي كتساوي كذلك تي ار 2 موان تي 0 تي ار 1 موان تي 0. داكوغ. دونك هاد الالفا نقدروا كذلك نكتبوها اون فونكسيون ديال الفاكتور دو كاباسيتي اللي شفنا دونك اللي كتساوي ك بريم donc le composé le plus retenu 2 sur K prime donc du composé 1 alpha 1 2. Donc d'abord نشوفوا شنو هي la résolution RS اللي كتساوي RS donc دائما حتى هي الجوج ديال لي كومبوزي جوج donc TR1 دائما لو طون دو ريتونسيون ديال لو كومبوزي لو بلو روتوني يعني اللي عنده طون دو ريتونسيون كبيره ناقص TR2 sur اوميغا 1 plus اوميغا 2. دونك شنو هي لا سينيفيكاسيون ديال هاد لا ريزوليسيون؟ هاد لا ريزوليسيون كتقول لنا واش كتقول لنا لا كاليتي ديال لا سيباراسيون واش جوج ديال لي كومبوزي سيباراو نيت يعني سيباراو لا سيباراسيون ديالهم كتكون مزيانه او لا لا سيباراسيون ديالهم عندهم اون موفيز سيباراسيون. مثلا الا لقينا مثلا جوج ديال لي كومبوزي دونك دايرين باغ اكزومبل كوم سا نديرو مثلا كوم سا دونك واش هاد لا سيباراسيون مزيانه مثلا لقينا لا ريزوليسيون هذه مثلا غتلقى لا ريزوليسيون ديالها كتساوي تقريبا مثلا كتساوي 0.5. داكوغ. دونك هاد لا سيباراسيون سي اون موفيز سيباراسيون. علاش؟ لانهم ما تسيباراوش. عرفتي انت كنقولوا اون بون سيباراسيون دونك ملي كينزل هذا حتى لا لين دو باز وعاود كيرجع يعني خصها تكون بحال هكا كتنزل حتى لهنايا وعاد كتنزل حتى لا لين دو باز وعاد عاوتاني كتطلع. دونك هذه غتكون اون بون سيباراسيون و دونك اون جينيرال لا ريزوليسيون كتكون مزيانه ملي كتكون كبر من 1.5. دونك ليسونسيال انا هاد لا ريزوليسيون كل ما كانت كبيره كل ما عندنا اون بون سيباراسيون لا كاليتي تاع السيباراسيون كتكون طالعه وكل ما كانت هاد لا ريزوليسيون كل ما كانت فيبل كل ما كانت لا سيباراسيون موفيز سيباراسيون كل ما كتكون عندنا اون موفيز سيباراسيون. متفقين؟ دونك راه نقدروا aussi نحسبوا لا ريزوليسيون باغ هاد لي دو ريلاسيون. هاد لا ريلاسيون هادي كتسمى لا ريلاسيون ديال بورنيل دونك اللي كتساوي 1 sur 4 alpha moins 1 sur alpha K prime 2 K prime بمعنى الفاكتور دو كاباسيتي ديال لو كومبوزي لو بلو روتوني. هذاك لو كومبوزي اللي عنده لو طون دو روتونسيون ديالو كبير هو اللي كنديرو هنا. داكوغ. K prime 2 1 sur 1 plus K prime 2 راسين ديال ان 2 ان 2 كتكون اوسي ديال لو كومبوزي لو بلو روتوني. دونك بالنسبه لهاد لا ريلاسيون كنستعملوا فيها K prime moyen بمعنى K prime 1 plus K prime 2 sur 2 و n كتكون حتى هي n moyen بمعنى n1 plus n2 sur 2. داكوغ. دونك راه نقدروا اننا نديمونطريو هاد لي دو ريلاسيون ابارتي من هاد لا ديفينيسيون. دونك مثلا باش تجي من هادي لهادي راه يسوفي انك تحط بان دونك اوميغا 1 كتساوي اوميغا 2 وباش تجي مثلا من هادي لهادي دونك يسوفي انك اوسي تحط بان ان 1 كتساوي ان 2.